أهلا بيكم معكم دكتور نوران البنا، والنهارده هنتكلم عن موضوع بيشغل بال ناس كتير. هو باختصار سؤال جالي بيقول لي أنا أسناني شكلها مش حلو أو لونها مش حلو، عملت تبييض كذا مرة ما كانش نتيجة مرضية، مع العلم إن الدكتور قال لي إن أسناني هي نفسها فيها المشكلة دي، وده أنا مش هتتحل غير إن أنا أغطيها بأي نوع من أنواع التركيبات. يا ترى أعمل إيه؟ ولو أنا عايز حلول بديلة ممكن تكون إيه؟ هي أنا هاجاوب على السؤال، بس الفكرة إن أنا ما شُفتش أسنان حضرتك، فأنا هاجاوب بشكل عام، وعلى أساس حالتك إحنا بنختار حل. في بعض السنان بيكون أو بعض الناس يعني أسنانها بتكون سليمة تمامًا أول ما طلعت، وبعد كده بعد ما كبروا شوية بدأت سنانهم لونها يغيّر نتيجة إن هُم حصل لهم شوية تسوسات، فبدأ يظهر كده بُطش بيضا نتيجة إن الفلورايد اتكوّن فيها تاني، فالسنان دي بقى شكلها حلو وكل حاجة بس فيها شوية نقاط بيضا. في ناس تانية سنانها بتلوِّن مع الوقت لإن مثلًا بتشرب حاجات ملوِّنة، بتشرب سجاير، دي عادةً ممكن نعمل لها تبييض. في ناس بتتولد إن أسنانها فيها عيب شوية بسيط، ممكن ما يكونش باين في أول ما السنان تطلع ولكن مع الوقت بيبان وبيزيد، وهي إن السنان بتكون porous، يعني السنان بتكون مخرّمة خروم بسيطة ما تتشافش، على حسب درجة المشكلة اللي في السِنّة. في ساعات الخروم دي بتبقى واضحة جدًا لأي حد وباينة من هو أول ما السِنّة طلعت، وساعات الخروم دي بتبقى صغنطوطة أوي بحيث إن هي ما بتبانش غير لمّا الطفل ده بيكبر شوية، أو وبتظهر على هيئة إن السنان دي بتتلوِّن بسرعة وبيبقى صعب أوي تبييضها. لو حضرتك عندك مشكلة من أي مشاكل من دي، أو حتى لون سنانك لوِّن لمّا كبرت بس بقى لون السنان صعب يرجع تاني للدرجة اللي حضرتك عايزها، بنحاول نوصف حاجات تانية. إيه الحاجات التانية أو الحلول البديلة؟ الحل الأولاني إن إحنا بنبتدي نعمل طبقة بسيطة من الحشو الأبيض على السنان دي، بحيث إن لونها يرجع تاني شكله حلو، ولكن الحل ده سهل وسريع، ولكن عيبه إن مع الوقت بيُقع ولونه نفسه بيتغيّر بسرعة، يعني آخره 3، 4 سنين، 5 سنين، وبعد كده النتيجة ما بتكونش أحسن حاجة. في حل تاني إن إحنا نعمل طبقة تغطية كاملة، يعني بنشيل جزء من الأسنان طبقة بسيطة، أنا باتكلم في حاجة جزء من الملي، ونعمل طبقة الveneers اللي إحنا نعرفها. الveneers دي عبارة عن طبقة من البورسلين بتغطي السنان، ميزتها إن هي ممكن تعدل شكل السنة، يعني لو السنة معوجة شوية نقدر نعدل الشكل شوية، وكمان نعدل اللون. ميزتها إيه؟ بتقعد كتير، هي خطواتها أطول شوية من الحل الأولاني، مكلفة أكتر شوية، ولكنها بتحافظ على لونها أكتر بكتير من الحل الأولاني، كمان بتقعد كتير، يعني إحنا ممكن نضمنها 7 أو 10 سنين. في حل أخير وهو إن إحنا نعمل تغطية كاملة، يعني نعمل طربوش أو تلبيسة. الطربوش أو التلبيسة ده بنلجأ ليه في حالات معينة مش في كل الحالات، يعني لو مستوى التضرر في الأسنان عالي جدًا، أو لا قدر الله الأسنان دي الخروم اللي فيها مأثّرة عليها كلّها بشكل قوي جدًا، أو في تسوسات كتير، أو إحنا محتاجين إن إحنا نعدّل شكل السنان بشكل قوي جدًا، فبنضطر نلجأ للتغطية الكاملة. التغطية الكاملة بتاخد تقريبًا مدة أسبوعين أو 3 أسابيع في العلاج، ممكن تاخد لها شهر، وميزتها إن إحنا بندّي نتيجة قوية جدًا، يعني لو السنان ملخبطة على الآخر نقدر نضبّطها بالتغطية الكاملة، يعني تبقى بديل للتقويم. كمان إن بنحمي السِنّة، يعني في بعض الأسنان بيكون الموضوع بس مش لون، لأ هي فعلًا السِنّة ضعيفة، فعلًا السِنّة بتتكسّر بسرعة، لازم نغطّيها، فالتغطية الكاملة دي بتحميها عشان تعيش أكتر. فعلى حسب حالة حضرتك المفروض الحل يتم اختياره. وفي حل تاني بسيط أوي ولطيف أوي، بس ما أظنش إن دي حالة حضرتك، اللي هي الناس اللي عندها أسنانها فيها نقط بيضا بسيطة أوي، دي بتبقى أقل درجة من درجات تضرر الأسنان في حالة زيادة الفلورايد، أو في حالة إن ال الenamel أو المينا بتاعة الأسنان فيها مشكلة. الموضوع ده بيبقى بسيط أوي، بنعمل له هي العلاج بيبقى في جلسة واحدة غالبًا، بنلمّع السنان دي كويس أوي، ونعمل لها حاجة اسمها resin filtration، يعني زي حشوة رقيقة وبسيطة أوي، بتحسّن من شكل السنان جدًا ولونها جدًا، ولكن تقريبًا لا تُرى، وما بنشيلش أي حاجة من السنان. فلو أي حل من الحلول دي مناسب لحضرتك اعمله، طالما إن ده الحل الوحيد اللي قدّامك.
وفي جميع الأحوال طالما إن حضرتك جربت التبييض مرة و2 و3 والنتيجة مش راضي عنها، يبقى الحل يعني اللي فاضل هو تغطية السنان، سواء بشكل جزئي أو بشكل كامل. شكرا لكم، استنوني الفيديو الجاي، وسلام.